السلام عليكم ورحمة الله محبي ومتتبعي قناة كارومات. مرحبا بكم في هاد لا فيديو هادي. لا فيديو ان شاء الله غادي نجاوبو فيه على ليكزيرسيس ديال الكاري. بيان سور ليليكتريسيتي علاش كنهضر. ليكزيرسيس ديال الكاري كيتحط بزاف، يعني بزاف غادي يسمعوا بهاد ليكزيرسيس هذا. كيتحط بزاف، يعني كاين تيعطيوه في بيان سور في لي سيري وكيكون في لي كونترول بزاف. الوغ هاد ليكزيرسيس هذا غادي نجاوبو عليه في هاد لا فيديو هادي، وغادي نديطايوه مزيان وما غاديش يبقى فيه شي مشكل لكاع الطلبه ان شاء الله. اذا ليكزيرسيس تيطلب منا نحسبو لو شون يعني الكتروستاتيك و لو بوتونسييل الكتروستاتيك، و ابخي تيقول لي نحسب لينيرجي الكتروستاتيك ديال واحد السيستيم ديال لي شارج. بيان سور هو هادشي اللي كاين هنايا. الوغ هاد ليكزيرسيس هذا غادي نديطايوه مزيان كما قلت لكم، غادي نديطايوه مزيان وما غاديش يبقى فيه باقي شي مشكل لشي واحد ان شاء الله. اذا ليكزيرسيس هو كوم سويفون. اذا تيقول لي ليكزيرسيس دونك كما كتشوفوا on considère on considère un ensemble de 4 charges ponctuelles identiques Q, placées au sommet d'un carré de côté A. Donc, la première question, c'est de déterminer le champ et le potentiel électrostatique au centre du carré. La deuxième question, calculer l'énergie électrostatique de ce système. La troisième question, application numérique, le potentiel le centre du carré bien sûr ou l'énergie du système. Alors donc système ديالنا هو هذا، عندنا واحد الكاري دو كوتي، يعني الطول ديال الضلع ديالو كيساوي ا، الطول ديال الضلع ديالو كيساوي ا، فوالا. وعندي لي 4 شارج بلاسي، دونك كاينه واحد شارج في لا بوزيسيون ا، الاخرى في بي والاخرى في سي والاخرى في دي. وعندي يعني الطول ديال هاد لا ديستانس ما بين، يعني ما بين المركز ديال هاد الكاري و حتى لهاد لو بوين ا هي لا ديستانس دي. غادي نديرو بيان سور في هذا، غادي نديرو بيان سور في يعني في الورقه ملي غادي نمثلها، غادي نمثلو هاد لا ديستانس هادي. الوغ غادي نبداو بلا بروميير كيستيون. دونك تيقول لي حدد لي لو شون الكتروستاتيك. باش نحددو لو شون الكتروستاتيك في لوكا ديال يعني انا عندي هنايا اشنا هي لوكا اللي عندي لا ديستريبيسيون ديسكونتينيو دي شارج. فوالا الوغ لا ديستريبيسيون ديسكونتينيو اشنو كنديرو فيها؟ بيان سور كنديرو فيها لا سوم، حيت كاينه يعني لا ديستريبيسيون كونتينيو كنخدمو بالانتيغرال، وفي الحاله ديال لا ديستريبيسيون ديسكونتينيو كنحسبو يعني كنخدمو بلا سوم. كنديرو لا سوم يعني باش نحسب لو شون كري او سونتر دو كاري. فوالا دونك باش نحسب لو شون كري او سونتر دو كاري كنحسب يعني هاد لو شون هذا اشنو اللي كيكري ليا هاد لو شون، كتكري ليا هاد لي 4 شارج. الوغ الا حسبت لو شون كري بار لا شارج الاولى بليس لو شون كري بار لا شارج الثانيه لا ميم شوز بالنسبه لهادي، لا ميم شوز بالنسبه لهادي، كندير لا سوم اوتوماتيكمون كنجبد لو شون، يعني لو شون الكتروستاتيك اللي هو كريي في لو سونتر ديال الكاري. الوغ هادشي اللي غادي ندير. اذا كما كتشوفوا عندي الكاري، مثلت هنايا الكاري، دونك درت بيان سور هي ديك لا ديستانس اللي قلت لكم. الوغ لا ديستانس هي هادي، دونك ما بين لو سونتر و هاد لو بوين ا، دونك هاد لا ديستانس هاديك ايكالا دي. فوالا دونك ايكالا دي اوتوماتيكمون. دونك هنايا غادي نحسب انا لو شون كريي او سونتر دي كاري، يعني لو شون كريي او سونتر دو كاري شحال كيساوي هاد لو شون هذا. لو شون كنرجع لداكشي اللي تيكري ليا لو شون. اشنو اللي تيكري ليا؟ هي لا شارج كي اللي كاينه في البوزيسيون ا، وهادي وهادي وهادي. فوالا دونك هاد لو شون اللي كاين في لو سونتر كيساوي ليا لو شون كري بار لا شارج اللي كاينه في كي في لا بوزيسيون او بلس بلس لو شون كري بار لا شارج كي donc qui est en position B sur O. voilà plus voilà كندير لا سوم ديالهم بربعه. الوغ كنكتب هادشي هادي، كنكتب يعني هاد ليغاليتي هادي، كنكتب يعني لو شون في السونتر ديال الكاري كيساوي ليا لو شون كري بار يعني لا شارج هادي كا سينيفيكاسيون، لو شون كري بار لا شارج كي اون بوزيسيون بي سور او
plus le champ créé par la position, le champ créé par la charge qui est en position A sur O, la même chose, la même chose. Alors كنكتب هذه donc bien sûr عندي 4 charges، عندي هنايا 4 ديال le champ هذا اللي هو تقريبا نعتبروه انه élémentaire ولا جزئي. فوالا دونك دابا كتبنا هذه، من بعد غادي ندوزو لاش، غادي ندوزو للحساب ديال هاد لو شون هادو، هاد لي شون هادو غادي نحسبوهم. فوالا دونك باش نحسبوهم الوغ كيما قلت لكم هنايا خدمنا عندنا لا ديستريبيسيون ديسكونتيني، يعني عندي شارج هنايا وعندي شارج هنايا وعندي شارج هنايا وعندي شارج هنايا، ما عنديش واحد التجمع او لا واحد لونسومبل ديال لي شارج. يعني مثلا نقولوا واحد لا شارج مثلا عندها واحد الفوليوم ولا شي حاجه باش عاوتاني ندخل نحسب ليها هذا، يعني غادي نحسب على حساب الا كانت في مساحه غادي ندير سيغما دي اس، الا كانت في هذا غادي ندير غو دي طو فوالا كما كتعرفوا، او لا لومدا دي ال. دونك هنايا عندي عندي لا ديستريبيسيون ديسكونتيني. الوغ غادي نخدم بهذه القضيه هذه. الوغ حنا كنعرفوا ان باش نحسبوا واحد لو شون كري باغ واحد لا شارج في واحد لو بوين، شنو كنديروا؟ يعني كنديروا بحال الا قلنا يعني كنجبدوه من هذا، من يعني الاف، يعني لا فورس كتساوي لا شارج فوا لو شون، وكنجبدو منه يعني لو شون كنديروا ديك لا فورس ديفيزي بار لا شارج. فوالا دونك بيان سور حنا ما غاديش ندخلوا يعني في هذا في الكور، غادي نخدموا على اساس يعني المعطيات اللي كنعرفوا وحاجه اللي بسيطه وباينه. اذا هنايا لو شون بالنسبه لهاد لو شون هادو غادي نبداو يعني الكالكول ديالنا. دونك كما قلت لكم ان لو شون كريي باغ لا شارج ا sur يعني في sur la position يعني او في السونتر ديال الكاري، شحال كيساوي ليا لا شارج اللي كاينه في لا بوزيسيون ا ديفيزي بار 4 بي ايبسيلون 0 لا ديستانس اونتر ا اي او او كاري. دونك لا ديستانس est égale à d، دونك اوتوماتيكمون غادي نديرو d au carré bien sûr porté par le vecteur يعني le vecteur unitaire. alors هادشي اللي غادي نديرو. الوغ كما كتشوفوا عندي غادي نحسب دابا غادي نبدا بالكالكول ديال لي شون. دونك عندي لو شون كريي يعني باغ لا شارج كي او بوزيسيون ا سور او. فوالا شحال كتساوي لا شارج اللي كاينه في البوزيسيون ا. بيان سور هذه قاعده كنخدموا بها دائما تتكون عندي واحد لا شارج وتيقولوا لي يعني هذيك لا شارج كتكري ليا واحد لو شون في واحد لو بوين اخر. هذاك لو شون اللي كتكري ليا في هذاك لو بوين الاخر كيساوي ديك لا شارج ديفيزي بار 4 بي ايبسيلون 0 لا ديستانس ما بين هذيك لا شارج وديك لا بوزيسيون فاش تتكري ليا لو شون. ديك لا ديستانس او كاري اللي هي دي في هذه الحاله بورتي بار لو فيكتور يونيتير. دونك هنايا في الحاله ديالنا دونك فوالا عندنا هنايا كما كتشوفوا عندي لا ديستانس مثلا باش نحسب هادي لو شون كري بار لا شارج كي اون بوزيسيون ا سور او. دونك كندير لا شارج كي اون بوزيسيون ا divisé par 4 pi epsilon 0 la distance ما بين هاد لو بوين A و لو بوين O اللي هي D. donc divisé par donc 4 pi epsilon 0 D au carré هاد la distance au carré D au carré porté par le vecteur unitaire. bien sûr le vecteur unitaire اللي هو UAO هو هاد الفيكتور هادي كما كتشوفوه بالاحمر ها هو صغير. فوالا دونك هذا هو الفيكتور unitaire. فوالا هذا هو الفيكتور unitaire اللي هو UAO. فوالا الوغ مزيان. دونك لا ميم شوز غادي ندير بالنسبه للاخرين. دونك بالنسبه لبي غادي ندير عاوتاني بي ديفيزي باغ اش ديفيزي باغ 4 بي ابسيلون 0 لا ديستانس. بيان سور انا بويسكو عندي الكاري باش كيتميز هذا الكاري هذا كيتميز بانه عندي اش عندي هاد لا ديستانس هادي كتساوي ليا هاد لا ديستانس هادي كتساوي ليا هاد لا ديستانس هادي كتساوي ليا هاد لا ديستانس هادي وكلهم كيساويو دي. دونك هنايا عاوتاني غادي يكون عندي لو شون كري باغ la charge qui est en position B sur O 4 q sur 4 pi epsilon 0 D au carré porté par le vecteur unitaire اللي هي UBO. donc UBO هي هذه الفيكتور هذه اللي كتشوفوا ها هي. دونك ها هو الراس ديال الفيكتور ها هو نازل هكا. فوالا جيسبر كلي تري كلير. الوغ كما كتشوفوا معايا درت هنايا لو شون كري باغ هذيك درت كي سور. دونك باش يبان لكم مزيان ما بغيتش باقي يكون شي مشكل في هذا ليكزيرسيس هذا. دونك كي سور 4 بي ابسيلون 0 لا ديستانس او كاري
porté par le vecteur unitaire. و bien sûr شحال كيساوي عندي هذا الفيكتور unitaire كيساوي UAO. donc هذا UAO هذا الفيكتور unitaire شحال كيساوي bien sûr كنعرفوا الفيكتور unitaire est égal à AO vecteur par donc AO distance. هذه خاصني ندير يا اما donc هادشي donc bien sûr هادشي اللي درت انا راه bien sûr vrai. غير هنايا نقدروا مثلا نديرو هنايا AO ونديرو ليه يعني المنظم فوالا باش نسينيفيو بها يعني لو موديل باردون لو موديول فوالا. دونك AO ديفيزي بار AO هنايا ايتيغال AO ديفيزي بار دي. علاش قلت هنايا بيان سور AO راه ايتيغال دي فوالا. دونك كما قلت لكم ان AO راه ايتيغال دي. غادي اللي شاف هذا دونك راه درت في الشكل هذا في الشكل اللي درت هنايا. دونك لا ميم شوز بالنسبه لهادي حتى هي كتساوي ليا شحال كتساوي ليا Q sur 4 pi epsilon 0 d au carré porté par UBO. ou bien sûr عاوتاني la même chose UBO est égal BO divisé par D. دونك هادشي كامل لا ميم شوز بالنسبه لهادي لا ميم شوز ما كاين حتى اختلاف. هنايا دي او دي هنايا سي او دي فوالا. دونك هنايا خاصني دابا ندير اش خاصني دابا نحسب لو شون توتال. لو شون توتال كيساوي ليا المجموع ديال هادوك لي شون اللي نقدروا نعتبروهم اليمونتير. هذيك القضيه اللي قلنا دونك اشنا هو الحاجه اللي مشتركه في هادو كاملين. دونك كما كتلاحظوا انه الا عوضنا هنايا هاد يو ا او عوضناها بالفيكتور هادي عوضناها ب ا او ديفيزي باغ ا او وهاد ا او يتيغال دي. دونك غتولي عندي ا او ديفيزي باغ دي فوالا. دونك خاصني نبينها مزيان باش يعني ما يكونش فيها باقي شي مشكل. دونك هنايا قلت لكم ان يو ا او كتساوي هاد ا او بالفيكتور ديفيزي باغ دي. دونك لا ميم شوز اللي غادي نديرو هنايا دونك غادي نجيو هادي نعوضوها هنايا هاد البلاصه ديال دونك باردون هادي نعوضوها هنايا. دونك عندي يو ا او اشنو غادي ندير غادي نعوض هاد يو ا او ها هي حسبت ليكسبرسيون ديالها. دونك غادي نجي نعوضو هنايا فوالا فوالا. دونك كنجيب هاد ليكسبرسيون كنعوضو هنايا غادي تولي عندي دي فوا دي او كاري غتعطيني دي على بويسونس 3 وغادي تكون فيهم كاملين. بيان سور غادي ديروا الكالكول واي مشكل غادي ديروا ليا في الكومونتير مزيان. دونك هنايا ا او ديفيزي باغ دي فوا دي او كاري غتعطيني دي على بويسونس 3. هاد ليكسبرسيون هاد كي سور 4 بي ابسيلون 0 دي على بويسونس 3 غتكون فيهم كاملين. الحاجه اللي غادي تكون مختلفه هي هاد لي فيكتور هادو غادي تكون في هاد الحاله ا او هنايا بي او هنايا سي او هنايا دي او وبيان سور غادي نلقاو علاقه بيناتهم. الوغ مزيان. دونك هادشي اللي غادي نديرو دابا دونك كيما درت هنايا هذه هي الحاجه المشتركه عملت بها هنايا. دونك جو فاكتوريز باغ كي سور 4 بي ابسيلون 0 دي على بويسونس 3 هنايا. دونك اشنو عندي هنايا عندي ا او بلس بي او بلس سي او بلس دي او. هاد لي فيكتور هادو كيما قلت لكم ا او بلس بي او بلس سي او بلس دي او. الوغ اشنو كندير من بعد الا جيت نلاحظ هاد لي فيكتور هادو كي دايره لا الفيكتور يعني ا او مع الفيكتور سي او. غادي نرجعوا للشكل ديالنا. دونك قلنا ا او مع سي او. دونك فين هي ا او الفيكتور دونك ها هي ا او هي هادي ا او. فين هي السي او ها هي السي او. دونك هادي غاديه هكا بالفيكتور. دونك هادي ا او عندها فيكتور ديالها دايره هكا والسي او عندها فيكتور ديالها دايره هكا. دونك كي دايرين بحال الا قلنا متقابلين ياك. دونك هذاك المعنى ديال التقابل يعني اللي هما اوبوزي. يعني اشنو المعنى ديال اوبوزي ان هاد الفيكتور ا او كتساوي ليا موان سي او فوالا. ولا ميم شوز بالنسبه لبي او. دونك بي او هادي بي او فيكتور كي دايره مع دي او متعاكسه. يعني عندي بي او كتساوي موان دي او بي او كتساوي موان دي او. هادشي اللي درت هنايا. الوغ بي او كتساوي موان دي او كما كتشوفوا. دونك اشنو غادي نولي هنايا غادي تولي عندي ا او غادي نجي لهاد السي او غادي نجي باردون غادي نجي يا اما نكتب هادي دونك غادي نجي نكتب هاد ا او نكتبها كتساوي موان سي او. دونك موان سي او بلس سي او مشات هنايا لا ميم شوز عاوتاني هنايا تولي عندي بي او وهاد دونك هادي عاوتاني هاد بي او نعوضها بموان دي او. دونك غتولي عندي موان دي او بلس دي او مشات كتولي عندي هاد لو شون في السونتر ديال الكاري كيساوي ليا لو فيكتور نول فوالا. دونك لو فيكتور نول. دونك حنا دابا حسبنا لو شون في السونتر ديال الكاري. دونك كما كتشوفوا لا ميثود راه تري فاسيل. غادي ندوزو دابا لو بوتونسييل الكتروستاتيك. الوغ بيان سور بالنسبه للبوتونسيال الكتروستاتيك حتى هو غادي نحسبو يعني حتى هو البوتونسيال الكتروستاتيك كريي او سونتر ديال الكاري. اوتوماتيكمون غادي نديرو لا ميم ميثود يعني لو بوتونسيال في السونتر ديال الكاري باش حيت حتى هو عندي هنايا بويسكو عندي لا ديستريبيسيون دو شارج حتى هي ديسكونتيني. بيان سور كنبقاو دائما في ديسكونتيني. دونك اوتوماتيكمون غادي نخدم عاوتاني بهذا بلا سوم يعني البوتونسيال في السونتر كيساوي البوتونسيال كريي باغ
هادي كري باغ لا شارج كي اوبوزيسيون ا بلس هذا غادي تنكملهم بربعة. الوغ هنايا واحد القضيه غادي نقولها قبل ما ندوز يعني نحسب البوتنسيال الكتروستاتيك. نقدروا هنايا نخدموا يعني نقولوا انه بويسكو حنا عندنا يعني لا ديستريبيسيون ديال لي شارج كاينه واحد لا سيميتريك، يعني بالنسبه في هذا لو بوين او عندي بي هي السيميتريك ديال دونك لا شارج اللي كاينه هنايا السيميتريك ديالها هي هذه. دونك حيت قالوا لي يعني لي 4 شارج سون يعني لي 4 شارج باردون بونكتويل سون ايدونتيك. فوالا دونك اشنو غادي ندير باردون. دونك عندي هنايا نقدر نقول ان هذه يعني لو شون اللي كتكري هاد لا شارج باردون. دونك نبدا بهادي. دونك لو شون اللي كتكري ليا لا شارج كي كي اون بوزيسيون ا في لو بوين او اشنو كيدير. دونك غادي لهاد الجهه. دونك الفيكتور اللي كيكون بورتي باغ دونك بيان سور الفيكتور يونيتير اللي هي يو ا او و يو ا او. دونك الا جيت لو شون كري باغ هاد السي هادي في هاد لو بوين كيجي متعاكس. يعني اشنو يعني بحال الا قلنا لو شون اللي كري باغ هاد لا شارج هادي كتلغي ليا هادي. دونك هادشي علاش قلنا دونك لا ميم شوز بالنسبه لهادي بي لو شون اللي كتكري كيلغي ليا هاد لا شارج هادي اللي كاينه هنايا. دونك كنوليو في الاخر بحال الا قلتي حاجه كتلغي حاجه اخرى. هادي كدير مثلا بحال الا قلنا هادي كدير واحد الطاقه هادي كتحيد لي هذيك الطاقه اللي كدير. دونك بحال الا قلنا باردون انه كنبقاو في حاله ديال ايكيليبر. يعني هنايا كنبقاو كنوليو في الحاله ديال ايكيليبر، ما كاين حتى حاجه ما يعني ما كاين حتى شي حاجه كتجر حاجه اخرى بحال هكا. فوالا دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لو شون. دونك كما قلت لكم نقدروا نعتمدوا على هذه الملاحظه. يعني نقدروا نقولوا انه بويسكو عندنا لي 4 شارج يعني يعني كاينين في واحد يعني لا بوزيسيون اللي هي سيميتريك بارابور يعني او بوين او. دونك اوتوماتيكمون نقولوا انه لو شون الي نول. اوتوماتيكمون نقدروا نقولوا هذه الملاحظه يعني بلا ما نحسبوا نقدروا نقولوا هذه الملاحظه هذه ونقولوا اوتوماتيكمون ان لو شون راه الي نول او سونتر دو كاري. اذا بالنسبه لهذا ديال البوتنسيال باش نحسب البوتنسيال دونك كنخدم بيان سور بالقاعده. دونك البوتنسيال اللي هو لي كريي اون بوزيسيون يعني او في السونتر ديال الكاري كيساوي يعني البوتنسيال كريي باغ لا شارج كي او بوزيسيون ا سور او بلس لو بوتنسيال كريي باغ لا شارج كي اون بوزيسيون بي سور او. يعني هذاك البوتنسيال اللي كيتكريا ليا في بيان سور في لو بوين او. يعني كندير لهم هاد القضيه بربعه. و بيان سور كنحسب عادي البوتنسيال. كنعرفوا ان البوتنسيال كريي باغ اون شارج كيو يعني كري باغ اون شارج كيو في واحد لو بوين او شحال كيساوي هاد البوتنسيال هذاك كيساوي ديك لا شارج كيو ديفيزي باغ 4 بي ايبسيلون 0 ديك لا ديستونس اونتر لا بوزيسيون فاش كاينه ديك لا شارج و في لو بوين فاش تيكريي ليا داك البوتنسيال. اذا من بعد ما كتبت ليكسبرسيون ديال البوتنسيال بيان سور كنعرف ان هادي دونك كما كتعرفوا انه ما بين كما قلت لكم قبيله انه اونتر يعني البوزيسيون ا و البوزيسيون او كاينه لا ديستانس دي. دونك قلت لكم ان هذا البوتنسيال هذا كريب. دونك ركزوا مزيان على الكلمات اللي كنقول انه البوتنسيال كري باغ لا شارج كي او بوزيسيون ا يعني سور او يعني سور لا بوزيسيون او بحال هكا. دونك كيساوي ليا لا شارج اللي كاينه في لا بوزيسيون ا ديفيزي بار 4 بي ايبسيلون 0 لا ديستانس اونتر ا اي او. فوالا دونك دي وما كنديرش هنا او كاري في لو شون كاينه او كاري هنا ما كايناش او كاري ما كايناش هنا او كاري. لا ميم شوز بالنسبه لهادي لا ميم شوز حيت بيان سور كاينين او ميم ديستانس. دونك هنايا كنلاحظوا انه نقدر ندير هادي. دونك غادي ندير هادي. دونك شنو غادي ندير كي سور 4 بيبسيلون 0 دي بلس لا ميم شوز حاجه كتعاود يعني غادي ندير 4 المرات في هادي. دونك غتختز لي 4 مع 4 اوتوماتيكمون غادي نشوفوا الكالكول اش غادي يعطينا. الوغ من بعد ما درت 4 ديال هادو دونك عندي هادي بلس هادي بلس هادي بلس هادي. دونك عندي 4 فوا هادي دونك كتختزل لي 4 كتبقى عندي كي سور بي ايبسيلون 0 دي. دونك هي هادي كي سور بي ايبسيلون 0 دي. بيان دونك اشنو كندير من بعد باش دابا حيت انا باش نحسب هذاك باش نحسب البوتنسيال باش نعطيهم لا فالور يعني نيميريك خاصني ما عنديش انا لا ديستانس دي. ما قالوش لي شي حاجه على لا ديستانس دي. يعني هاد لا ديستانس دي خاصني نحولها اون فونكسيون دو ا. كما كتعرفوا انه الضلع ا عطاو لي شحال كيساوي. يعني انا خاصني ندير العلاقه ما بين هذيك ا
وهاد لا ديستونس دي، نحول هاد لا ديستونس دي اون فونكسيون دو ا. هادشي اللي غادي ندير، ولكن هادشي باش نديرو شنو خاصني ندير؟ خاصني نعتمد على هذا، على واحد يعني تريونغل. هاد التريونغل هذا فوالا. دونك كما كتعرفوا هنايا، دونك اشنو عندي نقدر نعتمد على هاد التريونغل هادي، عندي دي و بيان سور هاد التريونغل راه يعني التريونغل اللي هو تريونغل ريكتونغل، دونك يعني مثلث قائم الزاويه في هاد لو بوين هادي فوالا في السونتر كما كتشوفوا. دونك في السونتر غادي ندير هاد لا ديستونس او كاري بليس هاد لا ديستونس او كاري كتساوي لي هاد لا ديستونس او كاري، اوتوماتيكمون هي اللي غادي ندير وغادي تخرجني. اذا الاعزاء الطلبه، عندي هنايا كما قلت لكم في هذاك التريونغل ريكتونغل اللي وريت لكم، عندي دي او كاري بلس دي او كاري ايتيغال ا او كاري. دونك دي او كاري بلس دي او كاري دو دي او كاري ايتيغال ا كاري. كنجبد هنايا دي او كاري شحال كتساوي دي او كاري ايتيغال ا او كاري ديفيزي باغ 2 من هادي اوتوماتيكمون حاجه باينه. من بعد كندير انا علاش كنقلب على واحد على دي، بيان سور 1 سور دي هي اللي كنقلب عليها. علاش؟ حيت هنايا كاينه هنايا سيبوزيو هنايا بحال الا قلنا كي سور بي ايبسيلون زيرو مضروبه في 1 سور دي، وديك 1 سور دي هي اللي كنقلب عليها نحولها اون فونكسيون دو ا فوالا. دونك كما كتشوفوا هنايا عندي دي او كاري تيكال ا كاري ديفيزي باغ 2 اوتوماتيكمون باش نجبد. دونك كندير المقلوب ديال هذه كتعطيني 1 سور دي او كاري شحال كتساوي ليا؟ كنقلب هذه كتساوي ليا 2 سور ا او كاري. من بعد كننزل الغاسين على واحد وننزل الغاسين على يعني دي او كاري كتعطيني ا سور دي كتساوي لي الغاسين ديال هذه والغاسين ديال هذه بيان سور غاسين دو 2. هنايا الغاسين ديال ا كاري بيان سور بويسكو ا ايت اون ديستانس يعني بوزيتيف كندير الغاسين ديال ا كاري كتعطيني ا وكنتوصل ان 1 سور دي تيغال غاسين دو 2 سور ا اوتوماتيكمون كنجي كنعوضها هنايا. اذا فوالا ها هو ليكسبرسيون جيت عوضت 1 سور دي عوضتها بغاسين دو 2 سور ا اللي جبتها من هنايا. دونك تري بيان. جبنا دابا هادي، دابا غادي ندوزو هذا يعني جاوبنا على لا كيستيون الاولانيه. غادي ندوزو دابا يعني البوتونس باردون غادي ندوزو لينيرجي الكتروستاتيك باش في الاخر نديرو ابليكاسيون نيميريك. اذا الاخوان الطلبه، بالنسبه لهذا بالنسبه للكالكول ديال لينيرجي الكتروستاتيك ديال هذاك السيستيم، شنو هو السيستيم؟ هما هذيك لا بوزيسيون ديال دوك لي شارج، يعني دوك لي شارج لي 4 شارج، هذيك يعني هذوك لي 4 شارج كيشكلوا لي واحد السيستيم، وهذاك السيستيم عنده واحد لينيرجي اللي هي كنسميوها انرجي الكتروستاتيك، بيسكو حنايا عندنا يعني دي شارج يعني هذوك لي شارج يعني التاثير فيما بيناتهم كيعطيونا واحد انرجي الكتروستاتيك فوالا. يعني التاثيرات ما بين لي شارج، كل شارج كتاثر على لا شارج الاخرى فوالا. دونك كما قلنا، دونك بالنسبه ليكسبرسيون ديال هذيك الانرجي الكتروستاتيك هو هذا. دونك ان دومي لا سوم، يعني اشنو كندير؟ كيو اي في اي. اشنو المعنى ديال كيو اي في اي؟ يعني كنمشي لا بوزيسيون دونك باش نشرحو مزيان. دونك كنمشيو باش نحسب هذيك ديال يعني يعني لينيرجي الكتروستاتيك. اشنو كندير؟ قلت لكم كنديروا ان دومي كيو اي في اي. اشنو المعنى ديال كيو اي في اي؟ كنجي مثلا بالنسبه لهنايا كندير كيو اي اللي كاينه هنايا، لا شارج اللي كاينه هنايا هي كيو، دونك كيو فوا اش فوا البوتونسيال اللي كيتكريا في هذا لو بوين هذا. بيان سور هنايا لو بوتونسيال اللي كيتكريا في هذا لو بوين، دونك قلت لكم قبيله لو بوتونسيال اللي حسبنا فين كيتكريا في لو بوين او. هنايا لا، هنايا كنوليو نحسبوا البوتونسيال اللي كيتكريا في لو بوين ا. عاوتاني هنا كيتزاد الحساب. علاش؟ حيت البوتونسيال اللي كيتكريا في لو بوين ا كيساوي البوتونسيال كري بار بي سور ا بلس البوتونسيال كري بار سي سور ا بلس البوتونسيال كري بار دي سور ا. دونك لا ميم شوز بالنسبه لهادي، لا ميم شوز بالنسبه لهادي، لا ميم شوز بالنسبه لهادي، كيتعاودوا ليهم. هادشي غادي نشوفوه بديتاي ايتاب باغ ايتاب. الوغ ليكسبرسيون ديال الانرجي الكتروستاتيك قلت لكم هي هادي. بالنسبه لي شارج كما كتلاحظوا ان لا شارج كي راه بالنسبه لي شارج لي 4 شارج راه سون ايدونتيك، يعني الا كانت لا شارج كتبدل اتونسيون خاص ضروري تبدل. الوغ هنايا بويسكو عندنا لا شارج ايدونتيك يعني لا ميم شارج، دونك اشنو كندير ديك لا شارج يعني كنعمل بها. دونك نقدر دابا نشد هاد لا شارج هادي نعمل بها نخرجها عند ان دومي ونبقى هنايا نحسب لي 4 يعني البوتونسيال لي 4 بوتونسيال. اذا دابا بالنسبه لهذا بالنسبه ليكسبرسيون الحاجه اللي كتعاود، يعني انا عندي هادي ان دومي، يعني بيان سور انا كندير اولا كندير اصلا الا ما كانتش هادي ايدونتيك كندير ان دومي ياك، كنجي
لا شارج الاولانيه كنضرب ديك لا شارج، يعني لا شارج كنضرب لا شارج اللي كاينه في البوزيسيون ا، كنضربها فاش كنضربها في البوتونسيال كريي في هذيك لا بوزيسيون ا. فوالا دونك هادشي اللي كتعني هادي. دونك كي اف في اي كتعني لا شارج اللي كاينه في لا بوزيسيون ا كنضربها في البوتونسيال اللي كيتكريا في لا بوزيسيون ا، ماشي البوتونسيال اللي كيتكريا في هذا في السونتر ديال الكاري، هذاك دوزناه. فوالا دونك كنديرو هنايا ان دومي كي فاكتور ديالاش ديال لا سوم دي بوتونسيال، يعني لي 4 بوتونسيال. كاين في ا، اشنا هو في ا؟ هو البوتونسيال اللي كيتكريا في لا بوزيسيون ا، اللي هو اش؟ اللي هو هذا دابا راه ماشي بحال قبيله. دونك كيساوي البوتونسيال دابا هذا بوحدو باش نحسبو شحال كيساوي؟ كيساوي البوتونسيال كريي بار بي سور ا بلس البوتونسيال كريي بار سي سور ا بلس البوتونسيال كريي بار دي سور ا. لا ميم شوز بالنسبه لهادي، كيتساوي البوتونسيال كريي بار ا سور بي بلس البوتونسيال كريي بار سي سور بي بلس البوتونسيال كريي بار دي سور بي. لا ميم شوز بالنسبه لهادي. دونك كنحيد دائما ديال السي، كنحيدها كندير هادوك التاثيرات الاخرين ديال فوالا بحال هكا اللي كندير. غادي نمشيو معاه ايطاب باغ ايطاب. الوغ كما قلت لكم هنايا اشنو كندير بالنسبه للبوتونسيال؟ هذا البوتونسيال بوحدو اللي كيتكريا في البوزيسيون ا، ها شحال كيساوي؟ ها هو ليكسبرسيون ديالو. يعني اشنو كندير؟ هذاك البوتونسيال اللي كيتكريا عندي في لا بوزيسيون ا، اشنو كندير باش نحسبو؟ كما قلت لكم كيساوي هو البوتونسيال اللي كاين في البوتونسيال كري بار لا شارج كي اون بوزيسيون بي، يعني سور هذا سور ا بلس la charge qui est en position H, il y a une position C sur A, plus la charge qui est en position D sur A. Voilà. Donc أنا كيفاش كندير ليه؟ يعني كنجي لهذاك ديال لهذا اللي كاين هنايا. دونك فوالا اشنو كندير؟ كنعتبر ان باش نحسب يعني البوتونسيال كريي في هاد لو بوين، في هاد لو بوين ا، باش نحسب البوتونسيال اللي كيتكريا في لو بوين ا. اشنو كندير؟ كنعتبر ان هاد لا شارج اللي كاينه في البوين ا بحال الا ما كايناش. فوالا دونك بحال الا ما كايناش هاد لا شارج هادي، كنجي نحسب عادي. يعني كندير بحال الا عندي هادي هي لو بوين اللي غادي نحسب فيها البوتونسيال ياك. فوالا دونك باينه ياك. دونك البوزيسيون هاد لا شارج اللي كاينه هنايا كنعتبر بحال الا ما كايناش. يعني باش نحسب البوتونسيال في هاد لو بوين ا اشنو كندير؟ بيان سور باش نحسب البوتونسيال اللي كيتكريا في واحد لو بوين، ما لا شارج اللي كاينه في ديك لو بوين ما كنحسبش، يعني ما كنعتبرش التاثير ديالها. فوالا اشنو كندير؟ كنحسب باش نحسب البوتونسيال اللي كيتكريا في ليا في البوزيسيون ا، كنهتم غير بهادو. دونك كنهتم بي و سي و دي، ما كنهتمش باقي بشي حاجه اخرى. فوالا ما كنهتمش بهادي اللي كاينه في ا. فوالا دونك كما قلت لكم انه حيت هنايا علاش؟ حيت لا ديستانس هنايا كتساوي صفر، دونك ما يمكنش شي حاجه بحال هكا. فوالا دونك هنايا باش نحسب البوتونسيال كري في لا بوزيسيون ا كيساوي البوتونسيال كري بار لا شارج كي اون بوزيسيون بي سور ا، يعني سور ا بلا لا شارج، بلس le potentiel créé par la charge qui est en position C sur A, la même chose plus هادي. فوالا هنايا كما كتلاحظوا ان هادي كاينه لا ديستونس، يعني بيان سور البوتونسيال كنعرفوا انه هو هاد كي سور 4 بي ابسيلون 0 هاد لا ديستونس او كاري. دونك كنلاحظوا ان هاد البوتونسيال وهاد البوتونسيال راه سون لي ميم، حيت كاينه لا ميم شارج وكاينه لا ميم ديستونس. الحاجه اللي غادي تختلف هو في هذا. باش نحسب البوتونسيال كري بار سي سور ا اشنو كندير لا شارج اللي كاينه في البوزيسيون سي divisé par 4 pi epsilon 0 la distance بيناتهم شحال هي لا ديستانس؟ هي دي بلس دي اللي هي 2 دي. هذاك الشيء اللي درت هنايا. دونك كنجي كندير هذا، كندير كما كتشوفوا هنايا. دونك درت كي سور 4 بي ابسيلون 0 ا، دونك جوج فيهم ا، هذيك اللي كاينه هذه كاينه في البوزيسيون دي وهذه كاينه في البوزيسيون سي، وهذه باردون هذه كاينه في البوزيسيون بي وهذه كاينه في دي وهذه كاينه في البوزيسيون سي. فوالا دونك هذه اللي فيها دو دي هي اللي كاينه في البوزيسيون سي. دونك لا ميم شوز غادي نديرو بالنسبه للبوتونسيال كريي اون بي، وبيان سور لا ميم شوز بالنسبه للسي ولا ميم شوز بالنسبه للدي، وندير لا سوم ديالهم كاملين. وهاني حسبت لينيرجي الكتروستاتيك. الوغ هنايا غادي يكون واحد التبسيط. دونك
كما كتشوفوا هنايا عندي واحد الحاجه كتعاود، عندي كي سور 4 بي ابسيلون 0 كتعاود فيهم بهادو وهادو بثلاثه كتعاود فيهم. بيان سور كما قلت لكم ان البوتونسيال في البوزيسيون ا ما كيدخلش باقي في الحساب، يعني كنحسبوا دوك ثلاثه الاخرين. فوالا دونك تري بيان، جيسبر انني وصلت لكم مزيان. دونك هنايا كاينه كي سور 4 بي ابسيلون 0، هنايا كنعمل بها تتبقى لي هنايا اش، كتبقى لي عندي هنايا 1 سور ا حتى هنايا 1 سور ا، دونك عندهم نفس المقام كنجمع، يعني كتولي عندي 1 sur A plus 1 sur A est égal 2 sur A. دونك ها هي بلس 1 sur 2 d بيان سور. ها هي دونك ندير هنايا قوس. فوالا دونك من بعد غادي ندير دابا التبسيط، يعني كما كتعرفوا ان غير واحد القضيه هنايا، ان البوتنسيال في البوزيسيون A، البوتنسيال في البوزيسيون بي، البوتنسيال في البوزيسيون سي، البوتنسيال في البوزيسيون دي راهم متساويين. يعني يكفي انه نحسب البوتنسيال في البوزيسيون ا ونضربه في 4 اوتوماتيكمون. هادشي اللي غندير، يعني نحسب البوتنسيال في البوزيسيون ا كيساوي هاد ليكسبرسيون هادي. واحد الحاجه غادي ندير عاوتاني 1 سور دي، بيان سور 1 سور دي حسبتها قبيله ايتيكال غاسين دو 2 سور ا، غادي نجي نعوضها هنايا. دونك فوالا جيسبيغ انه راه واضح مزيان. كنعوضوا 1 سور دي هنايا. ابخي شنو كندير، كنضرب باش نحسب هادي، باش نحسب هاد المجموع كاملين. دونك باش نحسب هادو كاملين شنو كندير، كنشد هادشي كامل وكنضربو في 4. هادشي اللي غادي يخرج ليا كنضربو في 4، كنجي كنعوضو هنايا وكنضربو في 1 سور 2 فوا كي. اوتوماتيكمون هاني جبت ليكسبرسيون ديال هذا ديال لينيرجي الكتروستاتيك، كيبقى ليا ابليكاسيون نيميريك. الوغ هنايا تري بيان وصلنا لهنا المرحله مزيانه. اذا بالنسبه لهنايا درت بيان سور كما قلت لكم انه توصلت لهنايا. قلت لكم ان 1 سور دي جبدناها من هنايا كتساوي غاسين دو 2 سور ا، جيت عوضتها هنايا بيان سور. ها هي كي سور 4 بي ابسيلون 0، ها هي 2 سور ا، ها هي. دونك غير هنايا باش نوري لكم. دونك اول حاجه هنايا 1 سور 2، ها هي 1 سور 2 كاينه. بالنسبه لدي عوضتها بغاسين دو 2 سور ا، دونك ها هي غاسين دو 2 سور ا. بيان سور ها هي غاسين دو 2 سور 2 راه هي هادي، غير تعوضوا هنايا 1 سور دي تعوضوها بغاسين دو 2 سور ا كتعطيكم هنايا. كيولي عندي شنو اصلا تيبقى عندي هنايا هاد جوج، يلاه زدتها جوج هنايا وجوج هنايا. بيان سور كتبقى عندي انا هنايا جوج 2 سور ا. فوالا دونك 2 سور ا كنضرب هنايا في 2 والثاني كنضرب في 2 باش يولي عندي يعني نفس المقام. فوالا باش نقدر نحسب. فوالا دونك هنايا هادشي اللي كاين. دونك غادي نضربو دابا في 4، يعني هادشي كامل غادي نضربوه في 4، حيت هنايا حيت عندي البوتنسيال في ا كيساوي البوتنسيال في بي كيساوي البوتنسيال في سي كيساوي هادي، يعني الصوم ديالهم نقدر نضرب في 4. يعني انا حسبت هذا في البوزيسيون ا، غادي نضربو في 4، غادي نضرب هاد ليكسبرسيون هادي في 4، غتختز ليا هاد 4 مع 4 اللي غادي نضرب فيها. اوتوماتيكمون غادي هداكشي اللي غيخرج ليا غادي نكتبو في هنايا ونضربو في 1 دومي كي. الوغ كما قلت لكم ما تنساوش ان البوتنسيال اللي كيتكريا ليا في البوزيسيون ا كيساوي البوتنسيال كريي اون بوزيسيون بي كيساوي البوتنسيال كريي اون بوزيسيون سي كيساوي البوتنسيال كريي اون بوزيسيون دي. فوالا الوغ هنايا جيسبيغ انها باينه هاد ليغاليتي ديال البوتنسيال. بيان سور الى اللي مشى بغى يحسب البوتنسيال في البوزيسيون بي غادي يلقاه كيساوي ليا هاد ليكسبرسيون هذا. علاش؟ حيت عاوتاني الا مشينا للبوزيسيون بي غادي نلقاو انه يعني البوتنسيال كري باغ يعني لا شارج كي اون بوزيسيون ا فهذا في سور لا بوزيسيون بي كيساوي ليا كي سور 4 بي ابسيلون 0 ا. دونك هذيك لا ديستانس تيغال ا. وعاوتاني غادي تكون عندي البوتنسيال الاخر اللي كيتكريا ليا باغ سي سور بي، يعني اللي هو اللي حتى هو كي سور 4 بي ابسيلون 0 ا. فوالا دونك بالنسبه للبوتنسيال اللي كيتكريا ليا عاوتاني باغ يعني دي شحال كيساوي ليا، كيساوي ليا كي سور 4 بي ابسيلون 0 2 دي. فوالا اللي هو هذا. دونك اشنو كنلقاو انه كيتعاود لا ميم شوز بالنسبه للسي، راه نفس الحاجه. دونك راه واضحه مزيان. مزيان. دونك هنايا قلنا دونك كما قلت لكم هنايا تعطيني هنايا 4. دونك 4 سور 2 غادي نوحدوا المقام غتعطيني هنايا 4 بلس غاسين دو 2 لو 2 سور 2 فوالا دونك سي تري بيان. دونك كما قلت لكم ان هاد لاصوم هادو غادي يعطيني 4 فوا هاد ليكسبرسيون هذا. دونك غتختز ليا 4 مع 4. دونك غتولي عندي هادشي كامل شحال كيساوي ليا كي سور بي ابسيلون 0 فاكتور دو 4 بلس راسين دو 2 سور 2 ا. هادشي اللي غادي نديرو. دونك غادي يعطينا ليكسبرسيون سويفون. دونك ليكسبرسيون اللي غادي يعطيني هو هذا. دونك هو هذا. دونك دبليو شحال كتساوي 1 دمي
كتساوي ان دومي هذيك لا شارج كيو ياك فوا اش فوا كيو اللي قلت لكم كنختزلو 4 مع 4 كتبقى ليا كيو سور 4 بي ابسيلون 0. هنا قلت لكم هذيك 2 فوا 2 كتعطيني 4 بلس راسين دو 2 سور 2 ا. بيان دونك هنا كتولي عندي 2 فوا 2 شحال ايتيغال 4. فوالا دونك هنا 4 بي ابسيلون 0 ها هي 4 بي ابسيلون 0. هنا عندي 4 بلس راسين دو 2 ها هي. هنايا هاد ا كتبقى عندي ا حيت هاد دو كما قلت لكم خرجتها مع هاد دو عطاتني 4. وهنا كيو فوا كيو كتعطيني كيو او كاري. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديالاش ديال يعني ديال لينيرجي الكتروستاتيك ديال السيستيم. بيان سور كيو كنعرفوا ليكسبرسيون ديالها بيان سور كما غادي نوريكم. دونك عطاوني لي شحال كتساوي. دونك ها هي دونك لا شارج كي عطاو لي هي 16 فوا 10 لا بويسونس موان 14 كولومب وعطاوني ا ايتيغال 0.5 مليمتر. فوالا دونك مليمتر غادي ندير بيان سور التحويلات اللي خاصهم يداروا ونحسب البوتونسيال ونحسب هذا الانرجي الكتروستاتيك. الوغ بالنسبه للكالكول قال لي كالكولي هذا كالكولي لو بوتونسيال او سونتر دي كاري. فوالا دونك او سونتر دو كاري اللي كاين هنايا. دونك انا ديجا لقيت ليكسبرسيون ديال البوتونسيال او سونتر دو كاري. دونك غادي نرجع ليه ونحسب فيه يعني غادي نعوض. الوغ بالنسبه ليكسبرسيون اللي ديجا توصلنا ليه في لو سونتر ديال الكاري هو هذا هو البوتونسيال. دونك غادي نجي نعوض فيه. عندي كي معطيه غاسين دو 2 هادشي كامل معطي. فوالا غير هنايا واحد القضيه غادي نديرها خاص ضروري هنايا نضرب البسط والمقام في 4. علاش؟ باش حيت هما عطاوني 1 سور 4 بي ابسيلون 0 عطاوني شحال لا فالور ديالها كما كتشوفوا هنايا. دونك فوالا دونك هما عطاوني ليكسبرسيون ديال شحال كتساوي 1 سور 4 بي. فوالا دونك كما كتشوفوها 1 سور 4 بي ابسيلون 0 عطاوني لا فالور ديالها كتساوي 9 فوا 10 لا بويسونس 9 في السيستيم انترناسيونال. الوغ بالنسبه للبوتونسيال الكتروستاتيك اللي توصلنا لكي غاسين دو 2 سور بي ابسيلون 0 ا. ولكن انا شنو درت؟ ضربت في 4 وقسمت على 4. علاش؟ باش تبان ليا 1 سور 4 بي ابسيلون 0 وهي عطاوني ليكسبرسيون ديالها. حيت الا كنقلب على هذا على ليكسبرسيون ديال 1 سور بي ابسيلون 0 بيان سور غادي نلقاه ولكن غادي نديرونجا. الوغ بالنسبه لابليكاسيون نيميريك عندي 1 سور 4 بي ابسيلون 0 ها هي حيدتها. دونك كنحيدها من هنايا كتعطيني اش كتعطيني 9 فوا 10 لا بيسونس 9. فوالا دونك هادي عزلتها. هادي شحال كتساوي؟ هي 1 سور 4 بي ابسيلون 0. دونك كتبقى ليا ا وكيبقى ليا هاد ليكسبرسيون. دونك هاد ليكسبرسيون هذا عندي 4 فوا 16. دونك منين جات هاد 16 هي لا شارج كي. شحال كتساوي لا شارج كي؟ كما قلت لكم في المعطيات يتيغال 16 فوا 10 لا بويسونس موان 14. فوالا دونك 16 فوا 10 لا بويسونس موان 14. 16 فوا 10 لا بويسونس موان 14 كولومب. فوالا هي هادي ابخي فوا اش فوا غاسين دو 2. ها هي غاسين دو 2 ها هي. من بعد كنقسم على هاد ا. فوالا دونك ا شحال كتساوي؟ تيغال 0.5 مليمتر اللي هي 0.5 فوا 10 لا بويسونس موان 3 اللي هي بالمتر. دونك دابا احترمت السيستيم انترناسيونال يعني هاد البوتونسيال هذا. دونك احترمت كاع وحدات السيستيم انترناسيونال. فوالا الوغ وبما انني احترمت يعني الوحدات في السيستيم انترناسيونال يعني النتيجه اللي غادي تخرج ليا بالفولت حيت الوحده ديال البوتونسيال بيان سور كنعرفوا انه هو الفولت. فوالا الوغ بالنسبه لابليكاسيون نيميريك دونك راني درت واحد لابليكاسيون هنايا. دونك عندي 9 10 لا بويسونس 9. دونك غادي عاوتاني نشوف في الورقه. دونك 9 10 لا بويسونس 9 fois 4 fois 16 fois 10 à la puissance moins 14. Voilà donc fois 10. Donc fois 10 à la puissance moins 14 fois racine de 2. Voilà. عاد كنقسم على اش 0.5 10 à la puissance moins 3. Donc هادشي اللي كاين كندير ايكال. دونك كتعطيني 16.29. فوالا دونك 16.29 اللي غناخدوها 16.3. دونك هنا نديرو بافراط تعطينا 16.3 فولت. الوغ ها هي الاخوان. دونك دابا غادي ندير لا ميم شوز بالنسبه لهذا الانرجي الكتروستاتيك حتى هي عندي كلشي هنايا. دونك بالنسبه لهادي حاولوا بالنسبه ديروا الكالكول باش دونك غادي ندير اوتوماتيكمون كالكول باش نصالي لا فيديو دابا. اذا انا بالنسبه لهذا الكالكول
ديالي عطاتني هاد لا فالور هادي. دونك درت لا شارج او كاري اللي هي 16 10 لا بويسونس موان 14 او كاري ديفيزي بار 0.5 10 لا بويسونس موان 3. بيان سور راه ليكسبرسيون ديال هذا عندنا، هذا هو ليكسبرسيون اللي خدمت به عوضت فيه. فوالا هو هذا. عوضت لقيت هادشي هذا. دونك عوضت حسبت كما كتشوفوا. دونك كما كتشوفوا دونك توصلت. دونك هنايا فوالا كما كتشوفوا 9 10 لا بويسونس 9 فوا 4 بليس راسين دو 2. دونك كما كتشوفوا عطاتني دابا لا فالور هي هادي، عطاتني 2 دونك 49. دونك غناخد انا 2.5 10 لا بويسونس موان 12. دونك كما كتشوفوا 2.5 10 لا بويسونس موان 12 بيان سور اون جول. الوغ فوالا هذه هي لا فالور 2.5 10 لا بويسونس موان 12 جول. جيسبيغ انني قدرت نوصل لكم الماكسيموم وشرحت مزيان ودرت مجهود باش نوصل لكم هادشي هذا. بالتوفيق لكم. ما تنسوش تبارطاجيو مع كاع الطلبه غادي يكونوا محتاجين لهذا التمرين هذا وبزاف. بالتوفيق لكم والله يعاونكم، وراني ديما كندير المجهود باش نوصل لكم ماكسيموم. الله يعاونكم.